Bonsoir mes amis. شوفوا توجور لو 15 نوفمبر ماشي نهضر لكم برك على نهضر لكم مع الشعب تاعنا. الشعب تاعنا يعني تشوفوا برك لو كان دو لارجون، لو كان فاسيل. الناس كيفاش تحوس ترفه تحوس غير على الدراهم. لارجون طوموبيل البلازما ديمو التليفون هذاك تاع مش عارف قد المليون ويا رايحه. نعرف n'importe quel moyen. L'Algérien, comment ils sont devenus, les Algériens comment ils sont devenus, par n'importe quel moyen. ويهلك خاوته يعني نفضل مش خاوته، يهلك الشعب الجزائري، احنا نقولوا خاوته، يهلكهم. لا بروف بالنهيدي طرف في الطرف جيت عنابه ليه شاك وين نلحقوا عنابه تبسه تونس نلقاو غير طرافيك، لا ريجون تاع الطرافيك. شوفوا مليح يا جماعه، démantèlement d'un atelier clandestin de fabrication de produits pharmaceutiques. هاي واش تقولوا يرحم الله؟ فهمونا خدموا جابوا لي اونغارد لي اونغارد كلونديستا خدموا فيهم الشمع، خدموا الدخان، خدموا تاع لي كارتوش تاع السلاح، خدموا واش خدموا مدير لي اونغار مغلوقين كي تشوف اونغار مغلوق والد داخل من الماشينات يخبطوا والدنيا تخدم سون ريجيستر كوميرسونيل كيما هذا. الناتوري يخدم في الدواء والدواء يعاودوا يبيعوه لي فارماسي باش كلش فوق يخدموا البايض فوق كلش فوق. ها سي كريم هذا، سي كريم هذا سي با اون افير، سي كريم. تخدم الشمه الواحد كما يخدموا في الشمه بوري هذاك اللي الشمه اللي يخدموا فيها مش يخدموا فيها بالزبل وتبيعها الواحد اللي يشم يستاهل، اللي يشم يروح في الزبل في فمو يستاهل. واحد يتكيف الدخان يخدموا له في الدخان فوق مش عارف باش مخدوم ويتكيف، خليه لك لي بومون تاعو اون سون فو. الشراب مخدوم في الراتي، حكموا الشراب في الراتي مش عارف باش مخدوم ويشرب لك كيلو خليه يموت. ما على بالناش بيهم هذا العباد هذا. تخدم انت يا رحم والديك تخدم لي برودوي فارماسيوتيك في الطرف. جالس على جندرمري ناسيونال حكمهم. هادو دوكا يخرجوا بعد ابري يخرجوا يضربوهم 5 بريزون ولا 3 بريزون يخرجوا الوغ يبيعوا فيهم يهلكوا في الناس. يرحم بالكم كومون فا فير هذاك ان بيبل باري؟ كيفاش غنديروا؟ نقعدوا حالين فرنا هكا وخلاص خليهم. زيد نحكي لكم برك هذا على لي ميفي تاع لي ترافيكون اللي رانا في الجزائر. قالما 600 capsules de psychotropes saisies et 2 arrestations في قالما. زيد في Alger saisie de plus de 23 kilos de drogue et plus de 17 000 comprimés de psychotropes. Comment voulez-vous qu'une société كيما هذه تنجح؟ Comment voulez-vous؟ une société كيما هذاك تشوف ناس قاعدين يدوروا بالطوموبيلات تاع 400 مليون 280 مليون 300 مليون ويروحوا لي كاباري يخبطوا ويروحوا يشطحوا ولي ارجي لي رونسينمون جينيرو ما يحوفش عليهم منين جابوا الدراهم. Alors que c'est très facile. Les renseignements généraux, بكري نهضر بكري في les années 70 75 حتى 80 ونهار تشرت لي طرطق لنا البلاد كانوا لي رونسينمون جينيرو كانوا يدخلوا لي بواط وهم قاعدين سي دي جان قاعدين ويعسوا يشوفوا هذاك اللي
يسبي في الدراهم ويخسر ويخلص في القرعه تاع المسكين، غير يخرج يتبعوه ياريتيوه ويديوه يديوه بيان يخدموه مليح. من بعد يجبدوا منه لافير، واللافير هذه تدير منه وتدي منه لي راميفيكاسيون بعد يبانوا 200,000 لافير دو ترافيك. وانا جو فو راكونتي اون استوار هذه فري. واحد العام لوناكو لينابال هذيك لينابال اللي كانت تجيب القهوه كانت عندها ان ستوك امبورطون دو كافي فيغ، ان ستوك امبورطون دو كافي فيغ ما تباعش، ما حبش تباع. يجي واحد لي بونديه بانوا جاو من عين وسالة، كاع يصوندوا عين وسالة، جرفة عين وسالة، جاو لوناكو هنا للجزائر وسمعوا باللي راهم يمدوا في القهوه بور فافوريزي لا افيك شيك سامبل، شيك سامبل، ان شيك سامبل. جاو بداو يديو بلي كاميون دو 20 طون، يديو. واحد النهار في لوتيل سوفيتال يافي ان فيو عنده لابس شغل واحد من عين وسام، واحد بلوك هكذا عيطرو الحاج شوف دوك نفكرش بان قاعد في لوتيل سوفيتال مع زوج دو جون سيدي راباتور معايا يشربوا في الشراب وقاعدين يجيو دو جون في قاعدين تما. الحاج طاونزا او هربان دوكا او هربان دون ان بي دافريك مالي ولا بوتسوانا. يجي الحاج طاونزا يبعد الجامي يقول روح شوف، يقول لهم يجوا يشربوا معنا حاجه. عرضهم جاو في الطابله معاهم يشربوا في حاجه. مي يافي دي سيرفيس، يافي دو جون تاع لي سيرفيس دو رونسينمون تاع لا بوليس قاعدين شافوا لو ماناج، قعدوا البنات هذوك طلعوا معاهم للشومبرا، قعدوا الصباح استناو حتى الصباح. البنات خرجوا هما قبضوهم لي لابوليس. قال لهم شكون هادو؟ قالوا احنا ما على بالناش، ما عطاونا الدراهم، جابوا الشكاير فيهم دراهم وسمعني هضروا. قال له غدوه، قال له لازم غدوه تروحوا تخرجوا القهوه بالدوك، تخرجوا من الدوك وتديروا القهوه. يبقى بارتيغ دو لا يا اون تري غروند افير. وين دي جون في عين وسالة الحاج طاونزا خدم للناس دي روجيستر دو كوميرس فو واحد داروه في التروازيام ايطاج دون ان ايموبل، يعني دون ان ابارتمون يافي روجيستر كوميرس. وواحدة مرا ميتة والحاصل خدموا كاع دي فو وخرجوا بهم من القهوة وداو باعوها ويزون با بايي لوناكو. Bon, ils ont été arrêtés, plus de 60 personnes, plus les cadres de Monaco à l'époque, ils ont été condamnés à de lourdes prisons. Même chez Ngolkom, des services de renseignement, يجيبوا الرونسينمون كنا راهم يروحوا لي كاباري سورتو في لوراني وفي عنابه سورتو هما لي دو زوندروا وين كاين يروحوا تشوفوا واش يجبدوا من هاد لي جون هادو اللي عندهم طوموبيلات 300 مليون 400 مليون ويخسر تو لي سوار يخسر 120 150 مليون، يجبدوه يلقاوه باللي راه يترافيكي في لا دروغ ولا يترافيكي في لي بسيكوتراب ولا يترافيكي في الكوار ولا يترافيكي في نابورت كوا. سي كوم سا كيفو طرافايي. السلام عليكم.